السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في مودرن للأنظمة. موضوع فيديو النهاردة عن جرس الباب الذكي من هيكفيجن، وهو مكون من أكتر من جهاز في جهاز واحد. هو مكون من جرس وانتركم فيديو، جهاز إنذار، كاميرا مراقبة، وكل ده طبعا سبورت موبايل، يعني من خلال موبايلك هتقدر تتحكم في كل حاجة. يلا نشوف الفيديو. هنستعرض دلوقتي محتويات الجرس. هو بيجي بالكيت كامل، عبارة عن الجهاز او الجرس وثلاث وشاش. وفي الفيديو النهاردة هنعرف ازاي نغير وش الجرس وازاي طريقة التركيب والتشغيل والبرمجة. معاه 3 ألوان: لون فضي ولون أبيض ومعانا اللون الأسود. وتركيب أو تغيير الوش طبعا سهل جدا. طبعا كل واحد على حسب ذوقه او على حسب الديزاين اللي هو محتاجه. الجهاز طبعا مصنوع من الميتل، وهو او الدور يعني ممكن يشتغل برا لوحده. الجهاز طبعا مكون من او الكهرباء اللي تدخله كهرباء 12 فولت عن طريق ادابتور 12 واحد امبير، وده السالب والموجب بتوعه. وزي ما احنا متفقين النهاردة هنشغله، يعني مش هتحتاج لفني او حد يجي يشغله لك. هنغير دلوقتي الوش بتاعه. هنا ده مكان الريسيت ان احنا نرجعه لوضع المصنع تاني، وهنا ده مكان الاس دي كارد. طبعا احنا متفقين ان هو في كاميرا مراقبة، يعني ممكن تشغل كاميرا المراقبة دي. وكاميرا المراقبة ممكن نعملها على الحركة، اللي هو بمجرد ما حد يتحرك قدامه هو ياخد لقطات للفيديو، وطبعا بيسجلها على الميموري كارد. وده الابليكيشن، الار كود بتاع الابليكيشن والسيريال نمبر، دول هنحتاجهم في طريقة التوصيل او البرمجة. ودي الكاميرا طبعا ليلي، يعني تشتغل بالنهار وبالليل، فيها اي ار وفيها موشن حركة. هنبتدي دلوقتي في تشغيله. هنجيب ادابتور 12 فولت 1 امبير، وهنوصل الطرفين السالب والموجب. احنا مش هنتطرق لموضوع تشغيله على الهيك كونكت، طبعا موضوع سهل، ولو صعب بالنسبة لكم هتلاقي في فيديوهات في القناة لتشغيل الهيك كونكت للهيك فيجن.
طبعا انا عرفته وسميته الباب الخارجي، وهو في وضع الاونلاين. طبعا الجهاز ده بيشتغل عن طريق الواي فاي مش ايثرنت، يعني لازم يتعرف واي فاي. هنفتحه زي ما انتوا شايفين قدامكم ان هو فتح الكاميرا. وطبعا لو انا شغلت الموشن هيديني انذار بمجرد ما انا افتح الموشن بتاعه. وطبعا من مميزات الجهاز اللي قدامنا دلوقتي ان انت ممكن تتكلم مع اللي واقف قدام الباب الشقة عندك او باب فيلتك. بمعنى ان انا جيت رنيت الجرس فانت بتشوفني على الموبايل، فانت ممكن تتكلم معايا وانا اتكلم معاك من خلال الجرس. وفي طبعا امكانية عندنا تاني ان احنا ممكن نقدر نفتح الباب يعني من خلال الموبايل، بس مش نازل على باب الجرس اللي احنا قدامه حاليا. ده في الانتركم، هنلاقي الفيديو بتاعه في القناة او هيظهر لك دلوقتي. ودي تفعيل الموشن لو انا هفعله في اريا معينة. بمجرد ما انا هعدي قدام الاريا اللي انا حددتها له يديني الارم. فبمعنى ان انا لو هحدد له ان لو ناموسة عدت يديني الارم، لو قطة عدت يديني الارم، لو انا هزود او هقلل الموشن. فده نظام سيكيورتي جامد جدا الصراحة. كده انا هفعل وهنا الميموري كارد. وطبعا في مميزات كتير. هنعمل دلوقتي تجربة، هنضغط على زر الجرس هيفتح لنا الكاميرا على الموبايل. اقدر اكلم اللي قدام الكاميرا وبكده نكون انتهينا من الفيديو بتاع النهاردة، واتمنى ان هو يكون عجب حضراتكم. وياريت تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا. ولطلب المنتج الارقام قدامكم على الشاشة. كان معكم محمد حسن من مودرن للأنظمة. السلام عليكم. للتواصل والاستفسار كلمنا على رقم 015 54 159 525 أو 012 2 798 2619.